السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق أثاث ثقة، كما عودناكم دائما بجديد كما صار طلبيات على table de cuisine. أثاث ثقة خمت في المشاهدين تاعها وخمت في les clients تاعها، وانا جبنا لكم table de cuisine à toutes couleurs. خوتنا عندكم le choix كما حبيتو نتوما، وجبنا لكم في quatre chaises على حسب الطلبيات. خوتنا بسم الله نبداكم بالطابله الاولى. الطابله الاولى هذه l'importation خوتنا، واش راكم تشوفوا هنا كاع l'importation. هذه bois hêtre la Malaisie، la finition خوتي الله يبارك. الكرسي تاعها اللي خرج شباب بزاف ثانيك الله يبارك، toujours القاعدة تاعو بال anti-tache، الدار تاعو كاع bois. هذيكم خوتنا ال pieds تاعها bien fini. هذه la table الاولى اللي درنا لها السعر تاعها ب 4,800,000 خوتنا. هذه راهي موجودة عند اثاث ثقة. خوتنا نزيدو نروحو la table ال deuxième خوتنا، رايحة لل marron ثانيك pieds carrés finition حاجة شابه خوتنا، و toujours القاعدة تاعو بال anti-tache، فيها trois lames كاع hêtre. هذيكم خوتنا حاجة شابه وحاجه من نوع رافع خوتنا. هذه la table ثاني quatre chaises اللي درنا السعر تاعها ب 5,600,000 خوتنا، 5,500,000 خوتنا quatre chaises. نزيدو نروحو la table troisième خوتنا، هايليكم ثاني خرجت الله يبارك، فيها pieds شباب بزاف. الكرسي تاعها يخرج متلاصق مع la table، ثاني pied واحد design يخرج واحد خوتنا. و la finition عند اثاث ثقة تعرفوها خوتنا، و toujours la table de cuisine في quatre chaises. هذه ال quatre chaises اللي درنا لها السعر تاعها ب 5,600,000 خوتنا. نزيدو نروحو la table quatrième، هذيكم خوتنا ثاني toujours pieds carrés finition راكم تعرفوها عند اثاث ثقة. الكرسي تاعها ثاني كاع bois hêtre، حاجة bien propre bien finie. القاعدة تاعو toujours بال anti-tache و toujours في quatre chaises. هذه السعر تاعها اللي درناه 5,800,000 خوتنا، راهي موجودة حاليا عند اثاث ثقة خوتنا. نزيدو نروحو la table cinquième، ثاني خرجت شابه بزاف الله يبارك، style l'importation تركيه، حاجة شابه بزاف خوتنا. حنا ماذا بينا ان شاء الله تجونا للمحل وتشوفوا بعينيكم وتعطونا رايكم. هذه السعر تاعها في quatre chaises اللي درناه 4,300,000 خوتنا. صارت الطلبيات على quatre chaises اثاث ثقة، خمت المشاهدين تاعها و les clients تاعها، وجبنا لكم ال quatre chaises هاي على المباشر خوتنا. ان شاء الله انتم ترسلونا حنا في خدمتكم خوتنا. نزيدو نفكركم بالمسابقه، هي ماشي مسابقة هي هديه على كل حال. انا دايرين اليوتيوب فيه salon marocain، وفي الفيسبوك انا دايرين صالون مرسى خوتنا. ان شاء الله نكونوا عن حسن الظن تاعكم، ثم عاونونا ب les j'aime وال partage. اثاث ثقة في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خوتنا. ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم كما عودتكم دائما بجديد. خوتي واش نقول لكم بعد الكلام، سلام.